لا يا ربي مستحيل شباب. شوفوا حبايبنا مثل ما انتم شايفين يا اساطير السلوى البرازيلي شباب وبنات بالشكل الجديد حبايبنا مثل ما انتم شايفين مبسوطين اليوم. معلم فيق قبل الدجاجة حبايبنا ومجهز القهوة. صباح الخير يا شباب، مثل ما انتم شايفين صراحة ما يعني فيق جديد. فتحت التليفون مثل الكل شباب، اكيد اغلبكم بفيقوا صباحا وبيفتحوا التليفون وبشوفوا شو نازل ما نازل. نفس الشيء كلها هيك شباب، كل اللاعبين Free Fire. okay يا اساطير حبايبنا، قبل ما نبلش مقطع يا اساطير، okay لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس. طبعا حبايبنا قلبي موصل للضربات حبيبي والله. okay لا تنسونا من اللايكات والاشتراك، الله يسعدكم حبايبنا، وتروحوا تتابعوا مقاطعنا الجلد الموجودة بقناتنا الثانية يا اساطير، رابط رح يكون تحت الوصف. okay خلينا ناخذ نفس شباب، راح حبايبنا قلبي عم يدق يا لطيف. okay يلا بسم الله. المتسابق ال racer. okay حبايبنا، طبعا هذه العجلة من العجلات اللي والاحداث اللي بكرههم، افضل احداث بحبهم شباب باللعبة اللي هم الموجودات ادير واربح، وهدول الشباب اللي بنعرف كم رح يكلفنا، كم رح ما بنعرف شو عم يصير هون. شباب داخلين في متاهه ما بنعرف متى حنوصل للخروج، ما بنعرف شي شباب. لهيك حبايبنا ممكن المقطع يطول يا اساطير. okay انزل تحت حط like مشان يكون وضع اللوز. okay حبايبنا مثل ما انتم شايفين شباب في عنا هون، يا ترى ممكن اليوم يبتسم لنا الحظ ونحصل على 10000 جوهرة ولا لا؟ يلا نشوف حبايبنا، يلا نقول بسم الله ونبلش يا اساطير باول لفة خاصة حبيبي والله. okay مثل كل مرة معلم الحظ راح يكون بيض معلم. okay بلشنا بلشنا. okay شباب خلص معلقة، قول لي لا. لا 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 يا ربي يا ربي يا ربي، انا ماني مصدق شباب، ماني مصدق، ماني مصدق شو عم بيصير. حبايبي لأول مرة بالتاريخ Free Fire عليكم شباب، عليكم المعروف بالحراق وكل شيء معلم حبيبي والله هيك بيصير. Garena Free Fire I love you so much. كان مخي انه لا لا والله هيك مستحيل حبايبي، مستحيل مستحيل مستطيل زنجبيل. طبعا شباب مو قصة يعني بالنسبة للبنطال البنت نشوف بعدين، بس ولكن شباب رح اكتفي بهذا الشيء، خلاص خلاص ما بدنا نخبص سبب، خلونا هيك relax. okay جبنا البنطال معلم، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام عليك شباب والله العظيم. يعني ما بعرف صراحة، انا اليوم شباب يومي حلو. صلوا على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. خلاص انا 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 انا, أنا منصدم، انا منصدم شباب، ما بعرف يعني جد ما بعرف، ما بعرف شو بدي اقول لكم. يعني انصدام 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 يا لطيف. okay لوز اللوز معلم، 5 لفات، ب5 لفات شباب جماعة اللي حصلت عليه باول عجلة. هاي تعالوا خلينا نشوف انت حصلت عليه باول لفة ولا لا. يلا تعال يا معلم، ولك عاش ولك عاش السروال البرازيلي، ولك عاش. اقسم بالله شباب صدمة كبيرة، صدمة كبيرة، صدمة كبيرة شباب. wow حتى مجهز اللبسة تبعيته وكل شيء معلم. يا سلام يا سلام والله والله يعني خلاص يعني انا ما بعرف، ما بعرف خلاص يعني no comment no comment no comment no comment يا اساطير. تفرجوا معي. وين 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 راح؟ لا okay حبايبنا، والان يا اساطير رح نحاول نجيب هذه القبضة يا اساطير. طبعا ما جبناها، okay رح نجيبها ونشوف حظنا بهذه القبضة يا شباب، ان شاء الله يمشي الحال. هيك بكون شحنا كمان جوار يا اساطير باللوز. الصراحة شباب هذه القبضة شباب رح تلبق لهذا البنطال عن جد يعني، وحبيبي والله. لهيك يا اساطير خلينا نشيل هدول معلم، نشوف حظنا ممكن يكون طيب، ممكن يبتسم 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 يبتسم، ممكن يبتسم الحظ ان اليوم شباب مع هاللفه. يلا نروح. ايه تمام، نشوف حظنا يا شباب. اول لفه يا اساطير بيض. okay طبعا شباب هيك العجلات يعني تعرفوني حظي يعني يا حبيبي والله. البيض. هات لنشوف. لا حبيبي والله يا زلمة يا زلمة. يا شو بدي بين فوق يا معلم؟ لا شو عملت انا؟ عملت skip، عملت لورا. شباب هذا هو يا شباب، هذا ما راح نوجع راسنا سريع. ابلع ابلع ولك عاش. هات لنشوف. هاي جبناها شباب القبضة الجديدة. نجي لهون حبيبي والله. وين هي هي؟ قول لي ولك عاش. ثواني شوي خلينا نعملها show in the. صراحة شباب انا بكره لما تكون تطلع هيك باللوبي، بكره. خلينا ندخل على التدريب شباب نشوف البنطال شباب حبيبي والله. طبعا شباب مثل ما انتم شايفين Grandmaster لحد الان صامدين شباب، مع انه بتعرفوا بتابعونا دائما على البثوث شباب. عندي مشكلة ما عم بقدر ادخل شباب، ان شاء الله تنحل المشكلة باسرع وقت شباب. اذا عندكم شباب حل بتعرفوا تحلوا مشكلة الدخول شباب على اللعبة، يعني الصراحة يعني تعبنا هلكنا. يلا ندخل شباب ان شاء الله راح يدخل. شوف والله شباب التدريب ما بيدخلنا. يلا شايفين كيف حبايبنا التدريب ما دخلنا، مشي الحال الحمد لله. والله بالعادة شباب بالتدريب ما كنت اقدر ادخل، ما التدريب ما كنت ادخل، ما كنت ادخل شباب. اذا عم تعملوا على البثوث مباشرة بشكل يومي شباب، طبعا شباب بالنسبة للبثوث مباشرة دائما بعمل بثوث مباشرة بشكل يومي يا اساطير على الفيسبوك حبايبنا، الرابط رح نحط لكم تحت بالوصف يا اساطير. بتمنى من كل اسطورة شباب يروح يشاهدنا، راح تشوفوا شباب. طبعا دائما بيكون في توزيع اكواد وكل شيء وحبيبي والله. okay لوز اللوز البطل برازيل شباب. يا سلام عليك معلم، فرج عليك كيف معلم. ولك عاش ولك عاش ولك عاش يا اساطير حبيبي والله. من كمان القبضة، القبضة معلم والله شيء باللوز باللوز. شوف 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 يعني شكله كبير مع يعني مبين انه التمانو. ولك عاش ولك عاش ولك عاش ولك عاش. تمام شباب خلينا نيجي لهون ناخذ البربر شباب، نروح نبربر هذول من الصبح شباب. نبلش يومنا بالبربره معلم. okay القهوة معلم حبيبي والله. تعال هون. بالعادة حبايبنا لما بعمل قهوة وكل شيء بصور لكم بثوث صباحية هيك يا شباب، بعمل قهوة شباب بتركها على اليسار وبتبرد. okay ما بدي طبعا طيب قهوة طيبة وهي باردة يعني، بس معني حاجة يعني حبيبي والله يعني شوي سخنة كمان معلم. هو التمام. Hi guys، hi guys، hi guys. ابلع على اللوبي ولك على اللوبي ولك عليكم جاكم بالسوار برازيلي. ايه طبعا وما كلفوه شيء ابدا. ابلع يبلع، هذا راح يجيبني هرشة. يبلع هذا راح يجيبني هرشة يا زلمة. والله جاب، والله ما جابني هرشة كمان معلم، جابنا حبيبي والله بربرنا معلم كده. 80. تعال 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 شوف نشوف اللعب برازيلي معلم. ايه تمام ول headshot عشوائي معلم. جماعة ال headshot ات العشوائي معلم، headshot عشوائي. تعال بربر معلم، تعال تعال علوبي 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 علوبي. تعال تعال لك والله حلو السوبر برازيلي يا شباب، شكل جديد. ووو. ما يموت يلا، والله ما يموت، والله ما يموت، والله ما يموت، والله ما يموتوا، والله ما يموتوا شباب، كلهم علي حبيبي والله. خلينا نشوف ال box بالقبضة معلم. وقف شوي. ايه والله ال aim عندي تخرب. شوف تارك الكل راح يجي لعندي، شوف تارك الكل عم بضربني انا. ها عنده ثلاثة وراه معلم عم بضرب. لا والله من هذا فوق انا بقول لا لك معلم ال aim خربان معنا اليوم. لازم نظبط الحبيب والله. وقف شوي لخلاك، وقف شوي لخلاك، وقف شوي لخلاك، وقف شوي لخلاك معلم. 1000 واحد يلا. يا زلمة حبيبي والله. okay شباب خلص يكفي لليوم. okay صراحة يعني انا مصدوم لحد الان يا اساطير، يعني الصراحة يعني ما بعرف ما بعرف ما بعرف ما بعرف ما بعرف شو بدي اقول لكم شباب. ركزوا معي تشيف، ركزوا معي تشيف حبايبنا. شوفوا يعني هذا البنطال حصلت عليه ما اعرف كم، يعني ثواني شباب والله، يعني بفرجيكم. بدي اروح اطلع من هذا البيض وندخل على ال Raiders، يعني هذا شو اسمه هذا المتسابق، الحدث المتسابق. يعني مكتوب هون عندنا شباب 5 لفات، 5 لفات. يعني حبيبي والله، عن جد حبيبي والله. okay يا اساطير، مثل ما انتم شايفين يا اساطير، ان شاء الله عجبكم مقطعنا اليوم شباب وفرحتوا لي، يعني عن جد مبسوط معلم. okay يا اساطير، ان شاء الله عجبكم المقطع حبايبنا، لا تنسونا باللايكات والشيرات والبرطاجات وكل الاشياء الاسطورية شباب، وتجوا تتابعونا على البث مباشر شباب. ان شاء الله بعد بضع من الساعات شباب ان شاء الله، okay يعني قبل المسويات على العصريات انه عم نلعب Grandmaster شباب، نحاول يوم نفتح بث بكير والكل نلعب يعني كثير شباب عشان نرفع النقاط ونرفع المواصل، نرجع نحاول نرجع لل top 100. okay يا اساطير، so ladies and gentlemen، اشوفكم على خير، سلام عليكم.